احنا اللي بينا طريق مظلم مش هيبقى نور في مره. انا شفت منك اسوأ، خلت دموعي لونها حمرة. وعاوزنا نرجع، ازاي هنرجع؟ ازاي احب دموعي منك وازاي الدم هيبقى مية؟ انا قلبي مخلوق للحنين وانت ما عنتش حنين، وبقيت قاسي درجة عدت الامتياز. ده انا كنت ليك ولدنيتك بستان حنان، وان لو يوم غبت عني كنت بسهر بالليالي مش عارف انام. كنت بنزل في الشوارع زي لهبل علشان اشوفك انت فين. كنت طفل وكنت بتشعلق في ايدك، كنت لما تقولي مرة كلمة حلوة ابقى طول اليوم مزقطك مستعادة. كنت لما تجيبلي وردة بسقيها من مية حنانك، وافضل ارويها كل حبة واعتبرها زي عادة. كنت لما تجيبلي لعبة بقعد العب ويا منها كل ما تغيب عني دايما، علشان بحسها حتة منك. كل ده قبل ما تتغير وتبقى حد قاسي، فما اشوفك جاي عليا وامشي من غير لما افلك مش من فراغ. كل دمعة كانت بتنزل من عليا كانت بتنزل زي بركان وانفجر، فما اشوفك وامشي ده مش من فراغ. اسأل الايام تقولك انا كنت مين، شمسك وضلك ولا كنت الشوك في ظهرك؟ اسأل الايام تجاوبك، هتلاقيني طول حياتي عشت اصونك، وان كان اجمل منايا الدفة وسط جمال عيونك. اسأل الايام هتقولك ان عشت كتير ادوق من مر كاسك، وان قلت هيجي يوم وتفوق لحبي، وان مهما جيت عليا هيجي يوم وهتيجي جنبي وبحنانك تحتويني. وما تعرف ان قلبك حتة مني هتميل عليا وتخف حزني وتواسيني، وتقول انا اللي هعوضك عن كل يوم دمعت فيه. بس ده انا ملقيتوش منك نهائي، ده انت خليت دمعتي ملهاش مكان على الارض تنزل تلاقي. واليوم ضحكت معاك بقلبي، فانا باقي ايامي كانت مطر من دموعك اللي لسه اثرها باقي. ودعني، احنا عمرنا ما نكون لبعض، احنا اللي بينا اسمه بعض. قلبي دلوقتي افتكر كل اللي لاقه من عمايلك. اوعى تفتكر الكلام ده جاي لوحده ومن فراغ، لا منك انت. انا كل كلمة كتبتها دلوقتي ليك طلع مني بألف دمعة، قسوتك هي اللي بتخليني فاكرك. روح يا عم الله يبارك لك، اوعى ترجع ليا تاني او تفكر. انا كنت طفل وحابب اني اعيش حياة ببساطة مش اكتر. انا حد ابسط من البساطة وحد اصغر من حكاية الدنيا ديت. لسه جوايا المشاعر خام، لسه بزعل زي عيل عمره لسه ما جابش عام. كنت تقدر تحتويني بكلمة حلوة، كنت تاخد قلبي لو حسسته بالأمان، كنت تاخد عيني لو كنت بصيت بعينيك بصة فيها وحشني جدا. مش شرط حتى انك تقولها باللسان، قولها بعينيك وانا كنت هفهمها بمشاعري. كنت تقدر تبقى بيتي لو بنتلك دار في قلبك، كنت هتكون كل وقتي وكنت هبقى لك حبايبك. كنت هعتبرك حياتي لو لقيتك تستاهلها، لكن اللي بيحب بحقيقي لازم مشاعره يكون صافيها. مش بقولك ابقى عندك كل حاجة، حتى ديك مش عاوزها، بس تبقى حاجة حلوة من حاجاتك، حاجة صادقة، حاجة طاهرة، حاجة من جواك حبيبها، حاجة لما تروح عليها تبقى مش عاوز تسيبها.